المهم كيف كتشوفوا، السلام عليكم اخواني اخواتي المتابعين. كتشوفوا هذا هو الحائط غتكون فيه ان شاء الله هاد الملوره هي هذه، كتشوفوا هما غتكون ان شاء الله هاد الملوره، كتسمى ملوره في الحائط على شكل كوادر، كيتسمى بحال الكوادر هنا ست ديكورات. المهم غيكون في هذا الحائط ان شاء الله، وملي غتكمل ان شاء الله راه غادي نصوروها. كيف تشوفوا الحيط هو خاوي دابا، هذه هي الملوره نبداو في التقطاع ان شاء الله، هي هذه كتشوفوا، وغتكون حتى في هذه الساريه على 4 الجهات، 4 الجهات غتكون فيها هنا وهنا. شوفوا وهاد الديكور فايت صورنا لكم، هذا bardage رخاميه mobilier ال niche meuble TV وال niche فايت صورنا حنا في القناة. كيف كتشوفوا انا خدام في واحد العمارة ديال 20 étage تقريبا، حنا في 17e étage. شوفوا هاد العلو اللي كاين، المنظر الجميل اللي كيبان من هنا. هذه جردة حديقة الجامعة العربية اللي معروفة بجردة مردوخ، معروفة عندنا في كازا. هذه حديقة الجامعة العربية، واحد المنظر جميل كيف كتشوفوا. مسجد حسن الثاني هو كيبان من هنايا، غنزوميه ها هو، والتوين حتى هي كتبان هي في المعارف، صالح الزقطوني حدا بن عمر كي كتشوفوا حتى هي. المهم منظر جميل كيطلع على جميع الجهات من اعلى طبق تقريبا كتشوفوا. ها هو كازابلانكيز المعروف بكازابلانكيز، ها هي ملعب ديال لعب القوى كازابلانكيز المعروف بكازا كتشوفوا، والترام ديال الجامعة العربية، حديقة الجامعة العربية راه كتشوفوا. المهم منظر جميل جدا.